هاي وصفة الدجاج كلش سريعة، تتبيلة مالتها كلش طيبة. شلونكم دادة؟ تعالوا خلينا نجرب شوي الدجاج بقالب مال كيك. بالبداية احتاجيت زيت وليمون ودبس الرمان وكاتشب، وراح اخلطهم كلش زين. التتبيله راح نستخدم بابريكا، فلفل ابيض، سماق، ملح وهيل، وهم نخلطهم كلش زين. وراح اضيف عليه كوب كامل من المي او كوب ونص، يعني حسب الكاسه مالتكم، المهم يكون يغطي الدجاجة مالتنا. وبعد ما تاكدنا الدجاجة تبلت كلش زين، ننقعها ونخليها ساعتين اقل شيء. رحت الثلاجة امي وطلعت الخضار اللي عندها، قطعتهن وضفتهن بقالب مال كيك، وهاي سويت طشرت. يلا عاد نلمهن ونخلطهن كلش زين. الخضار مالتنا، نرتب الدجاجة مالتنا بهذا الشكل، واحنا ما راح نسوي لها شيء، بس راح نشويها. نخلي الصلصه بسيطه، لا نكثر بيها لانه هي راح تذب المي مالتها. ورقة من الزبدة وورق سيلوفين، وندخلها للفرن لمدة ساعة وربع، والنار من تحت أكيد، بعدين النار من فوق لمدة 10 دقائق. ونصيحة، إذا عندكم قصعة سووها بالقصعة بدون قالب الكيك.